أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا غالم بلا سراد شيطان رتلي شبينا. بسم الله خاص بمدد نمد الله الرحمن تعام مهربان دي الرحيم خاص رحمة ولا دي شروكم. الحمد لله تول كمال صفتنا خاصية ولا لردي رب العالمين تبالنا كون كيد طول مخلوقات دي الرحمن الرحيم عام مهربان وخاص رحمة ولا دي مالك يوم الدين اختيار من دور زيد جزادي إياك نعبد خاستا بندگی کوم الله وإياك نستعين خاستا نمدد غارو اهدنا وخمت الله صراط المستقيم لا رنيغا صراط الذين أنعمت عليهم لا كسانو شتا نعمت كريبتوي غير المغضوب عليهم جنة غزب كليشوي بطوي ولا الضالين ندي گمراهان